اذا كانت عندنا la limite تاع g لي x لما x يساوي الى a تعطينا زائد ما لا نهايه، وكانت عندنا f لي x اكبر او تساوي g لي x، فإن la limite تاع f لي x لما x يساوي الى a تعطينا زائد ما لا نهايه. ناخذ مثال. لتكن الدالة f لي x تساوي x زائد cosinus x، لنحسب la limite تاع f لي x لما x يساوي الى ناقص ما لا نهايه. عندنا من اجل كل x من R cosinus x راهو اصغر او يساوي 1، ومنه بزيادة x إلى أطراف المتراجحة نحصل على cosinus x زائد x راهو أصغر أو يساوي 1 زائد x. عندنا la limite تاع cosinus x زائد x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية يريح أصغر أو يساوي la limite تاع 1 زائد x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية. عندنا la limite تاع 1 زائد x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية أي تساوي la limite تاع أكبر حد لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية أي تاع x، وهي تساوي ناقص ما نهاية، ومنه هذه تروح لنا ناقص ما نهاية، ومنه la limite تاع f لي x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية راهي أصغر أو تساوي ناقص ما نهاية، ومنه أكبر حد اللي تأخذها la limite تاع f لي x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية هي ناقص ما نهاية، ومنه la limite تاع f لي x لما x يؤول إلى ناقص ما نهاية هذه تعطينا ناقص ما لا نهاية.